الفرد ولا هذا ولا، راه عندهم داك الشيء باطل، اثمنه مقننه. عرفتي شنو هي مقننه؟ ما كاينش اللي يزيد. مثلا هذا الزيت 628 ريال، 628 ريال اخوتي، 5 يطرو، قراها هي حداك، 600 دينار. الى هاد الثمن ديال الجزائر ضربتيه في الاورو ورديتيه للمغرب يعطيك 600 ريال. هاي الزيت 600 دينار. ولا قال لي شي واحد داخل وهذا، راكم عارفين خوت كيبغيو يتفلسفوا، دخل الفرد وهذا يديرها في هذا ويقول لي راه هنا الدخل واخا يكون غير 1000 دينار اللي هي 1000 ريال يقدر يشريها. هي سنيده ب 90 دينار، 90 ريال كيلو، 1 كيلو، جميع انواع السكر. يعني من الفيديو هذا انت غير حلل بوحدك وخمم بوحدك، تعرف بان الاسعار خيالية. ما كاينش داك، كانت داك المضاربة الاسعار ولا، ولكن دابا راه نفس الاثمنه في المحل. ها الحليب نفس الاثمنه في المحلات كاملين، وال prix هانتوما كتشوفوا. يعني راه هكا ما يقدش اي مواطن ولو يلقى غير حاجة زايدة قليله هكايا يتصل بهكايا بهذا هادو ديال مراقبة الاسعار وهذا، يجيو هما كيكملوا خدمتهم. يعني ما كاينش اللي قد هذا. هما شوف الحليب اخوتي، راه هادو يطرود الحليب داير ب5 دراهم، 100 ريال تقريبا. كما هادو 6 كارطونه قطع عليك ب 600 ريال، كارطونه فيها 6 يطرود الحليب ب 30 درهم، 6 يطرود الحليب، وهو حليب ممتاز. هذا كونديا، اي واحد جا للجزائر راه عارفو، نوعية ممتازة. وهي الاء bye bye الاء. وقلت لكم يعني انواع، يعني هما انواع ماركات نتاع الحليب. المهم هذا راه متوفر على طول العام. فهموني اخوتي المغاربة اللي كيقولوا الحليب والحليب والحليب، ما تبقاوش ديروا راه داك الفيديوهات اللي كديروا، اقسم بالله لا، يعني راني كنبقى نشوفهم كنبقى نضحك انايا. راه هذاك الحليب غير اللي مدعم داير ب 30 ريال لتر، ب 25 ريال لتر هذاك الحليب اللي كيكون قليل. اما هذا متوفر بجميع. هاي 10 كيلو هذه ديال الطحين، نمشيو نشوفوا. ها انت 10 كيلو ب 410 دينار، 410 ريال، 420 درهم، 10 كيلو ديال السميد 20 درهم. هذاك القمح وهذا متوفر. واجي لهاد الشيء ديال العجائن هادو، يعني ما كاينش، كتفوت 80 دينار، يعني 80 ريال، 60 ريال. كما هاد المقارون وداك سباكيتي وهاد المسائل هادو كاملين 80 دينار، هي 80 ريال. يعني اسوام هاد الشيء 500 غرام، اسوام زويونه، هي 80 دينار اخوتي. راه كن partager معكم صوت وصوره، يعني ماشي واحد جالس في دارهم ما عمره وصل الجزائر وكيبقى كتبقاو كديروا داك الفيديوهات اخوتي والجزائر ما فيها والو وما فيهاش كذا وهادي. راكم يا اخوتي راه اللي ما وصلش شي بلاصة ما تهضرش عليها وما تحكمش عليها من اجل المشاهدات ولا هذا. هذا اللي جعلني انا غنبقى ن partager معكم اي حاجة اخوتي. هذه سباكيتي هي اللي كتعجبني، انا كنديها زويونه، كتعجب حتى الاء بنتي، يعني زويونه. حويجات زويونين للتذكير فقط، ليس بمقارنه الاسعار. هذا الفيديو اخوتي هذا راه غير كنقربكم لهنا المنتوجات وشوفوا الاسعار، وانت شوف الاسعار كي داير في المغرب. انا ما نقولكش شحال هذه دايرة في الجزائر وشحال دايرة في المغرب، هذه دايرة ب 78 ريال هاي، وانت شوف شحال دايرة في المغرب. يعني انتم راه الصورة اخوتي والاثمنه كلشي كيبان لكم. هادو انواع ديال الكسكس، يعني كسكس متوسط 1 كيلو، ها انتم كتشوفوا حتى هو ب 88 ريال، ما كملش 90 ريال. كاين اللي داير ب 100 ريال على حسب يعني الماركات وهذا تاع الشعير تاع القمح، انواع الخير متوفر الصراحة الله، خير متوفر. او الطحين كيلو داير ب 60 دينار، هي 60 ريال كيلو ديال الطحين. فرينه، هذه فرينه دايرة ب 60 دينار. القمح الخير موجود تبارك الله. وهذا راه غير محل اخوتي، هذا راه ماشي ها هي العلبة ب 60 دينار. وداكشي ديال الاواني المنزلية عاود داكشي رخيص هنايا، الاثمنه. كي كنقولوا حنا المغاربة، يعني كي كيكون الثمن طايح، يعني كيقولوا هما الجزائريين باطل باطل، يعني هادشي باطل. هادو ب5 دراهم، 100 ريال، يعني عندهم les accessoires، داكشي ما شاء الله. وانا خوتي هادو مقيبطات نتاع القش، وهذا نتاع هذا 200 دينار، هي 200 ريال، 10 دراهم داك السليل. هاد المقيبطات والله الا خوتي داكشي زويون. واللي ما عجبوش الحال اخوتي ولا هادي يقول لي كتشكر في الجزائر وماشي كتشكر في الجزائر، اخويا ما تدخليش العقل. انا كنصور، كنشارك معاكم هادشي هذا، ولا بغيتيني نبقى نقول لكم كدا ما كاينش ونكذب عليكم باش دير لي abonner ودير لي j'aime، اخويا ما تفرجش فيه. انا راه بعيد عن السياسه. تفرج معايا، تعيش معايا شي هذا المسائل. والله العظيم الى احسن وافضل الاثمنه من المغرب ب100 درجه. اللي بغى بغى واللي ما بغاش اخوتي ربي يسهل عليه، حقاش انا ماشي ضد المغرب، انا ضد المنتوجات والشركات اللي كيزيدوا. هذه هي الهضرة اخوتي، هذا كيبقى راي ديالي. شوف تبارك الله، الكراطه ب 100 ريال، ها هي 105 دينار، 100 ريال، ها هي 5 دراهم. يعني من الحوايج هادو ديال مواد التنظيف وهذا، يعني داك الشيء متوفر بكميات هائلة كما كتشوفوها نتوما. هادو يعني السطوله هادو ديال التيد 300 دينار، 300 ريال، 15 درهم. الاولى ها هي 15 درهم، سطل عامر ديال التيد. وهذا الصراحة الله خوتي راه داكشي اللي كاين راه هو اللي كنقلو لكم. هانتوما كتشوفوا هاد الانواع ديال التيد، هذا 104 دينار. هادو ديال السيارات 198 دينار، هي 198 ريال، ما كاملاش حتى 1000 فرنك، 10 دراهم. هذا 188 ريال. وهادشي ديال كما قلت لكم électronique، هادشي ديال القهوة والعصارات كما هادي ب6000 ريال، هادو 6000. الروبوات هادي دايرة ب16%، يعني 80 درهم. هادي دايرة ب1017 1800 دينار، يعني 17,000 ريال دايروها و800، 17,000 ريال و800. هادي دايرة ب4700، هادي دايرة ب5200 ريال. يعني راكم كتفهموني، بدينا بالريال اخوتي المغاربة، راكم كيفهموني دابا. هادي دايرة ب3480 ريال، بريق القهوة، شي زويون الصراحة الله اقسم بالله. هاد الادوات المدرسية تا هما يعني كتلقاهم داكشي متوفر. وهنايا اصلا كيعطيوهم في المدرسة، كيعطيوهم يعني الادوات، كيعطيوهم كلشي. عندك هادو ديال الشوايه، تعاود على حسب الماركات، هانتوما كتشوفوا. هادي اللي من تحت تاني، هادي دايرة ب4800 ديال القهوه. الخير موجود اخوتي. هادي ب16,000 ريال، هذا بحال الكيكوطه هاديك. هادي ب19,000 ريال، قهوة ديال ال presse. هادي ب21,000 ريال، هادو ديال العجانه نتاع الخبز. الخير موجود اخوتي، وانتم شفتوا الخير موجود اقسم بالله، وباثمنه جد مناسبة الصراحة الله. يعني بنادم اللي ما وصلش لشي بلاصة بلا ما يبقى خوتي يحكم عليها ويبقى هذا. نتمنى تكونوا فهمتوني في هذا الفيديو، واخا راني درتو لكم مزروب. هاد الورده هذا ب130 ريال الوحيده، يعني ما كاملاش 7 دراهم. الكويسات هادو ب640 ريال، يعني فهمتوا اثمنه زويونه اخوتي. كما هادو ديال الشوايات، هادي ب1300، ها هي كتفيكسات démonta. وهذا داكشي زويون، يعني غير 100 اورو، 100 اورو تصرفها تجيب لك سله مزيانه نتاع التقديه، يعني لحقاش عندهم هنايا كل مواد مدعمه من طرف الدوله، كل شيء مدعم، يعني ما كاينش زيادات في الاسعار. ولو يكون مواطن يصور غير 1000 دينار اللي هي 1000 ريال، 1000 دينار راه تشري له. هانتوما شفتو. كلشي المنتوجات هادو دايرين ب540 ريال هي، وهذا ب440 ريال، يعني 20 درهم و2 درهم 22.